مرحبا، كيفكم؟ اليوم رح نكمل الفيديو تبع امبارحة. امبارحة مثل ما شفتوا زينا البيت وطلع التزيين عن جد كتير حلو. اليوم رح نكمل، بس اليوم خلصنا التزيين يعني حاليا، بس ماما هلا عم تزبط اكلات وشغلات طيبة وجات وكذا، فهلا رح نسويكم شو عم تجهز لنا ماما. بس قبل ما نبدا الفيديو لا تنسوا تضغطوا على زر like، share، subscribe، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شيء جديد. وكلكم اشتركوا بالقناة مشان نسوي مسابقة سامسونج جالاكسي A80. حطوا like، حطوا like، اشتركوا بالقناة مشان نوصل 50,000 بأقرب وقت. فيلا let's go. طبعا ماما هلا عم تسوي القالب وتزينه، شوفوا كله ازرق، هون في كريمة، هاي الكريمة الزرقاء هون. حلو؟ ايه كتير حلو وكبير عن جد شي بجنن. وشو اللون من جوا؟ يعني لون الكريمة من جوا ازرق وبني، يعني الازرق والبني هاد. يعطيك العافية ماما. اهلا وسهلا. حلو كتير حبايبي. حلو مو؟ ايه بس لسه ما خلصنا تزيين صح؟ لسه ما خلص، لسه في شغلات، لسه بكير، لسه بكير، لسه في شغلات رح نحطها وتشوكلت، وماما يعني هي رح تحطها. إيه. لسه ما خلصت، مطولين شوي. طبعا لحد الآن هيك التزيين كتير حلو، الشوكلت هيك نازلة. طبعا شوفوا ماما خلصت قالب الجاتو، طلع عن جد بجنن. شوفوا الشغلات من فوق رقم 1، عن جد يعطيك العافية ماما. شوفوا. طبعا شوفوا مين فاق من النوم، يزوني. هي هي يزان، يزوني فاق من النوم. يا okay هلا راح اعطيك اياها. هي هي يلا انزل شوي شوي خدسو. هي طبعا هلا صار وقت شرب الحليب، ولا إذا عم يشرب حليب، وبعد شوي بس يخلص رح نكمل لعب. صح؟ صح صح. طبعا شوفوا ماما سوت لي هاي هذا الصحن او الكاسة، حطيت فيها كريمة وكأني هذا مانجو وكريمة شوكليت من تحت، الشكل بشهي. هلا رح اكلها، حبيت اصور لكم اياها وفرجيكم اياها. وكمان ماما سوت هاي البيتزا ميني بيتزا، يعني بيتزا قطع صغار، شوفوا شكلهم بشهي كتير، وكمان انه cute. شوفوا يا محلاهم هدول هن. طبعا لسه ما خلصت ماما، لسه عم تسوي لنا شغلات اطيب. طبعا هلا بابا وماما عم يسووا ال mini hamburger. هون البندورة والخس. همبرجرات صغار. ايه عن جد كتير صغار، ولحمة، وهذا خبز الهمبرجر كتير صغير، وعم ماما تشك فيهم هدول يعني مشان الزين وكذا، وهيك يطلع منظرهم. كتير صغار.